ابو مبارك وين شدوا المخاليق، كل الرحل من ديرته لعمرها، من شانهم وعهودنا والمواثيق، جينا مطارحها وجينا ديرها، جينا وهي بقفالها والمغاليق، ما حولها من بيردوا خبرها. وقلت عدنا يا الرجال المطاليق، شاهدت ما حز النفوس وكسرها، عدنا ظهور مرفعات الصناديق، ما حنها السواق ولا عذرها، يحضر بها في الكايدات المحاليق، والاقبل على درب الخطر ما عصرها، لا جابها تعوي بزين التعاشيق، ما كنها في القاع تطرح كفرها. وين انت يا طب القلوب المعاليق، يلي تريحها وتجلي كدرها، وين انت ما ترحم قلوب المعاشيق، اللي قفاكم غارقة في سهرها، لولا معزتكم وكثرة الاشاويق، ما كان جينا ديرة اللي هجرها. وإن جاني الهاجس بزين الطواريق، ابدع قصيدي في الديار وقمرها، الديرة اللي تجلي الهم والضيق، وارتاح لقلب المعنى ذكرها. صبرك وصبري واللي عليه توافيق، من لا تشطرها وقع في خطرها. سلامتك.